السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو غادي نشوفوا لا سوب بارتي بتيت سي. اش غنشوفوا فيها؟ غادي نشوفوا فيها واحد لا بروبريتي كتربط لينا لونغل دو فيكتور ولا اونتري دو فيكتور او لارغيمون دان كومبلكس. دونك في هاد لا فيديو غنشوف معكم هاد لا بروبريتي هادي ومن بعد غنديروا ليها لابليكاسيون. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نشوف معكم هاد لا بروبريتي الاخرى فيها 3 تاع لي بروبريتي، فيها 1 و 2 و 3 وغنديروا ليها حتى هي ابليكاسيون وغنكونوا سالينا لو كور تاع لو نومبر كومبلكس البارتي الاولانيه. وفي لا فيديو اللي فات رشت معكم هاد ليكزيرسيس هذا. نمشي دابا لهاد لا بروبريتي هادي. دونك فهاد لا بروبريتي شنو عطاونا؟ قالوا لنا بعدا غنذكروا بان لو بلان كومبلكس بي راه موني ولا رابورتي ان روبير اورتونورمي ديريكت او اي جي. بروبريتي شنو تقول لنا؟ سوا U et V دو فيكتور نون نول دافيكس ريسبكتيف زد et زد بريم. دونك اول حاجه عطاونا جوج تاع لي فيكتور تيل كو لافيكس تاع الفيكتور U ايغال زد اي لافيكس تاع الفيكتور V ايغال زد بريم. مزيان. دونك اش كيعني هادشي جيوميتريكمون؟ كيعني بانه الا خدينا واحد الروبير اورتونورمي ها هو اورتوغونال وغناخدو نورمي من اخر غناخدو لا نورم تاع الفيكتور اي هو نيت لا نورم متساوي مع لا نورم تاع الفيكتور جي. مزيان. دونك غنمشي ناخد جوج تاع لي فيكتور. ناخد مثلا هنا الفيكتور، ناخد هذه هي الفيكتور او وناخد الفيكتور في بحال هكا. نورمالمون هاد لي فيكتور هادو ماشي بالضروره يكون لوريجين تاعهم في لوريجين تاع الروبير، ولكن راه اي فيكتور كيف ما بغات تكون نقدروا نهزوها ونديروا ليها ترانسلاسيون. داكشي علاش رسمتهم هنايا، خديت لوريجين تاع جوج تاع لي فيكتور في الاو. علاش؟ لان اي فيكتور كيف ما بغات تكون، في المثال ناخذ هاد الفيكتور هاد الفيكتور هادي راه نقدر نرومبلاسيها، نقدر هاد الفيكتور هادي ندير لها ترانسلاسيون لهنا، وهاد لي فيكتور غيكونوا متساويين. دونك هاد البوين هادي ولا هاد لوريجين نقدروا نحولوا لنا. مزيان. دونك نساو هادشي اللي قلت لكم دابا. عندنا هنايا جوج تاع لي فيكتور، عندنا لافيكس تاعي هو زد. اش كيعني هادشي؟ كيعني بانه الا حولتي ديك الفيكتور ملي غتجيب لوريجين تاع لهنا، فين غادي يكون داك زد؟ غادي يكون في ليكستريميتي. دونك زد غيكون هنا وهاد زد بريم غادي يكون هنا. علاش؟ لان زد بريم هو لافيكس تاع في. مزيان. دونك غنجي غنصور راسي اشنا هي هاد الفيكتور هادي. هاد الفيكتور هادي ملي كنقول يو في، شوفوا راه ضروري كيهمنا هنا لو سونس. فين هي يو في؟ ها هي يو وها هي في. دونك هاد لونغل هادي فين هي؟ هي هاد لونغل هادي هي يو في، هي هاد لونغل هادي. كنقلب دابا على هاد لونغل هادي. مزيان. دابا باش نلقى ديك لونغل عندي هاد لي زونغل بجوج عندهم نقدر نلقاهم، هادي وهادي. اشنو كتمثل هاد الصغيره هادي؟ هاد الصغيره هادي راه عندنا شنو كتمثل؟ راه هي لارغيمون دو زد. كندوي على هادي، وهادي كامله هي لارغيمون تاع زد بريم. مزيان. دابا انا بغيت لديك هاد لونغل الحمراء، ردوا معايا البال.
هاد لونغل يو في راه ماشي هي في يو، وحده غتكون كتساوي ناقص الاخرى. دابا اللي كيهمني هي يو في. يو في هي فين هاد لونغل اللي بالاحمر؟ راه هي هاد لونغل الكبيره وغنقصوا منها هاد الصغيره. دونك غتعطينا هاد لونغل اي كونغرو اشنو ا لارغيمون تاع زد بريم هاد لونغل الكبيره وغنقص منها هاد الصغيره، غنقص منها لارغيمون دو زد. هادشي كامل حيت درت هنا الكونغريونس، دونك خصني ندير هنا موديلو دو بي. مزيان، قلنا لكم داك النهار غناخدو لارغيمون غنخدمو به بحال لي بروبريتي تاع لا فونكسيون لوغاريتم ليبيري، لا فونكسيون الين. دونك هادي غتعطينا هي لارغيمون تاع شنو تاع زد بريم على زد موديلو دو بي. دونك نتمنى تكون لا بروبريتي الاولانيه مفهومه. هاد لا بروبريتي اش كتقول ليا؟ الا بغيت هاد لونغل يو في اشنو كتوافق هاد لونغل ولا يكونغري اشنو ا لارغيمون تاع لا فيكس تاع الفيكتور الثانيه. اشنو كتمثل زد بريم؟ راه هي لا فيكس تاع الفيكتور الثانيه على لا فيكس تاع الفيكتور الاولى موديلو دو بي. هذه هي لا بروبريتي الاولانيه. دابا غندوز معكم لا بروبريتي الثانيه. الا فهمتوا هادي غنجيبوها غير من هنا. دوك اش غندير؟ يكونغري شنو على لارغيمون تاع شنو كيمثل هنا زد بريم هو لا فيكس تاع الفيكتور الثانيه. دونك غندير لارغيمون تاع لا فيكس تاع الفيكتور الثانيه. ديما خصني نبدا بالفيكتور الثانيه على لا فيكس، حيت هنا شنو كتمثل هنا زد راه هي لا فيكس تاع الفيكتور الاولانيه. دونك غندير لا فيكس تاع ابي موديلو دو بي. مزيان، دابا هنا في هاد لا بروبريتي شنو عطاونا لا فيكس تاع البوين دي هي لو نومبر كومبلكس بتيت دي، عطاونا لا فيكس تاع البوين غران سي هي لو نومبر كومبلكس بتيت سي، وعطاونا لا فيكس تاع البوين بي هو لو نومبر كومبلكس بتيت بي، وعطاونا لا فيكس تاع لو بوين غران تا لو نومبر كومبلكس بتيتا. دونك اشنو هو لا فيكس تاع الفيكتور سي دي؟ هو لا فيكس تاع دي ديما كنبداو بالاكستريميتي، هو لا فيكس تاع دي موان لا فيكس تاع سي. اشنو هو لا فيكس تاع دي؟ راه هو بتيت دي موان بتيت سي. اشنو هو لا فيكس تاع ابي؟ هو لا فيكس تاع بي اللي هو بتيت بي موان لا فيكس تاع اللي هو بتيت ا. هادشي كامل موديلو دو بي. هادشي هو اللي كاين في ديك لا بروبريتي الثانيه. نتمنى هادشي يكون مفهوم وواضح. دونك هادي جبناها غير من هادي. مزيان، غنمشي معكم دابا لابليكاسيون. لابليكاسيون فيها جوج تاع لي كيسيون. في لا كيسيون الاولانيه قالوا لنا اون كونسيدير لي بوين ا بي سي دا فيكس ريسبكتيفمون بتيت ا بتيت بي اي بتيت سي. دونك قلنا اول حاجه عندنا لو بوين ا دا فيكس بتيت ا اللي كيساوي اي. La question هي montrer que le triangle ABC est équilatéral. أول حاجة نمشي نشوف بعدا أشنو خصني نمونطري. ندير واحد التريونغل اللي هو إيكويلاتيرال. غنرسم داكشي غير شوية ماشي بالضرورة إيكويلاتيرال، المهم حنا غنعتبروه إيكويلاتيرال. يلا أنا غناخد أ بي سي. إيكويلاتيرال بالعربية هي متساوي الأضلاع. مزيان، دونك اشنا هي لا ديفينيسيون تاع ان تريونغل إيكويلاتيرال؟ نقدروا نعتبروا عندنا بزاف تاع لي ديفينيسيون. بارمي هاد لي ديفينيسيون اللي كاينين نقدروا نقولوا بان
باش نمونطري بان لو تريونغل ا بي سي راه ايكويلاتيرال يكفي انني نمونطري بان لا ديسونس ا بي كتساوي لا ديسونس ا سي كتساوي لا ديسونس سي بي ولا بي سي. من اخر خصك تمونطري بان هاد لي 3 ديسونس راه سون ديغو ونقدروا نديرو هادشي مزيان. الا لاحظتوا معايا هذا ابليكاسيون تاع اش؟ هذا ابليكاسيون تاع لي زونغل. دونك هنايا خصني نستعمل لي زونغل، ولكن الا عطاك في شي تمرين في الدوفوار ولا شي حاجه تقدر تمشي تكالكولي لي ديسونس وتجاوب. يكفي انك تمونطري بان هاد لي ديسونس راه متساويين. في المثال نعطيكم غير باش تجاوبوا ا بي في المثال راه هي لو موديل تاع بي مو ا. غتحسب هاد لو موديل خصك تمونطري بان ا بي كتساوي بي سي كتساوي سي ا ولا ا سي. مزيان. دابا هذا ابليكاسيون خصني نستعمل فيه لي زونغل. دونك كيفاش غنمونطري هاد ا بي سي راه ايكويلاتيرال اون اوتيليزون لي زونغل. هادشي اللي درنا في لا بروبريتي. مزيان يلا تبعوا معايا. يكفي انني نمونطري بلي زونغل بان هاد لونغل راه كونغرو ا بي سور 3. اشنو كيعني ايكويلاتيرال؟ هنا 60 درجه 60 60. شنو هي 60 بالراديان؟ هي بي سور 3. ونمونطري عاوتاني هدايا راها بي سور 3. مزيان. الا مونطريت بان جوج تاع لي زونغل راه فيهم، نمونطري في المثال جوج تاع لي زونغل راه فيهم لونغل بارمي القياسات تاعهم هي بي سور 3 موديلو دو بي، صافي راه سالينا. تقدر تقول بان داك لو تريونغل راه ايكويلاتيرال. شحال قلت لكم جات غير جات، حيت الا كانت هذه بي سور 3 ولا هذه بي سور 3 وحنا اون سيكو بان لا سوم تاع لي زونغل كيساوي بي، دونك ضروري الاخرى حتى هي غتكون بي سور 3 بلا ما تحددها. ولكن هادشي كامل راه خص يكون بعدا هاد لي بوين سون ديفيرون دو زي دو. مزيان. دابا اش غندير انا هنايا؟ ما فيا اللي يحسب هادي. اش غندير؟ غنمشي ندير النص من شويه من لا ديفينيسيون الاولى وشويه من لا ديفينيسيون الثانيه. اش غنمونطري؟ نحاول نمونطري بان واحد لونغل راه فيها بي سور 3. واش غندير؟ في المثال ندير انا هذا ا سي ا بي ا سي ا بي هي هاد لونغل هادي، نحاول نمونطريها بانها راه بي سور 3. مزيان. واش غندير؟ نحاول نحسب نشوف هاد لي ديسونس هادو ا سي و ا بي راه سونتيغو. نقدروا بمعنى اخر نقدر ندير واحد لا ديفينيسيون الثالثه. شنو هي؟ هي نمونطري بان لونغل وحده فيهم راه كونغرو ا بي سور 3 موديلو دو بي. واش غندير؟ دابا نفترضوا اللي دار هاد لونغل هادي سي بي سي ا. غتمشي عاوتاني خصك تمونطري بان هاد لي ديسونس راه سونتيغو هادوك اللي كاينين في ديك لونغل. في المثال اللي دار هادي ا سي ا بي غتمونطري خصك تمونطري بان ا سي و ا بي لونغل اللي بيناتهم هي بي سور 3 موديلو دو بي، وخصك تمونطري بان هاد لي ديسونس بجوج ا سي و ا بي راه سونتيغو. مزيان. نمشي بعدا ندير لي ديستونس. دونك نحاول نمونطري بان ا سي دونك مونطرون كو نحاول نمونطري بان ا سي كتساوي ا بي. دابا اش غنقول الا مونطريت بان ا سي و ا بي راه متساويين؟ غنقول بان لو تريونغل راه ايزوسيل في هاد البوان. انا ما بغيتش نمونطري راه ايزوسيل، خصني نمونطري بانه ايكويلاتيرال. دونك كاين اللي غيزيد بان بي سي كتساوي مع ا سي. انا اش غندير؟ بويسكو هادي ابليكاسيون تاع لي زونغل غنحاول نمونطري بان هاد لونغل هادي ا سي ا بي مونطرون كو ا سي ا بي هادي راه كونغرو شنو ا بي سور 3 موديلو دو بي. مزيان. نبدا بلي ديسونس. الا مونطريت هاد جوج تاع الحوايج غنقول بان لو ترينغول راه ايكويلاتيرال. قلنا نمشي نحسب ا بي. ا بي دابري هاد لا بروبريتي هادي فين هو هادشي؟ فين هو هاد الاشباه تاع الموديل؟ فين هو؟ حنا مزيان. علاش نسنا هادي؟ دونك ا بي شنو كتساوي؟ هو لو موديل تاع بي مو ا، وحيت هنا درنا لو موديل نقدر ندير ا موان بي، ندير بي مو ا. دونك هو لو موديل تاع بي غنمشي نعوض بي هي 3 اي موا ا موا اي عطاتنا هي 2 زي
هنا غنفرق هي لو موديل تاع 2 فوا لو موديل تاع اي. لو موديل تاع 2 غتعطينا لا فالور ابسولو اللي هي 2، و لو موديل تاع اي راه هو 1. اي اون اسي بنفس الطريقه هي لو موديل تاع لو نومبر كومبلكس بتيت سي موا بتيت ا، لا فيكس تاع سي موا لا فيكس تاع اللي هي بتيت ا. دونك سي هي موا راسين تاع 3 بلس 2 زي موا ا هي موا اي. دوك تعطينا هنا موا راسين تاع 3، هنا 2 زي موا اي هي بلس اي. اشنو هو لو موديل؟ هو الراسين كاري تاع الراسين 3 او كاري بلس 1 او كاري اللي غتعطينا هي الراسين 4 اللي هي 2. دونك اش مونطريت بان ا بي كتساوي اس. انا مونطريت الاولانيه. شنو بقى ليا؟ غنمشي هاد لونغل هذا. شنو هي لونغل؟ هي اسي ا بي، اسي ا بي. قلنا اسي كونغري شنو؟ لارغيمون تاع شنو؟ لارغيمون تاع شنو؟ غندير هنا لا فيكس تاع ا بي على لا فيكس تاع سي. شنو هو لا فيكس تاع ا بي؟ هو بي موا ا على شنو؟ على سي موا ا. هنايا غنطبق لي بروبريتي تاع لارغيمون. لارغيمون تاع لا فيكس على واحد لا فيكس تاع زد على زد بريم هو لا فيكس تاع بي موا ا موا لارغيمون هادي تاع سي موا ا. قلنا لكم غنخدموا بلارغيمون بحال لي بروبريتي تاع لا فونكسيون الين. شنو هي بي موا ا؟ بي موا ا راه فايت حسبناها هي 2 زي موا لارغيمون تاع سي موا ا. سي موا ا راه فايت حسبناها هي هادي بلا لو موديل هي موا راسين تاع 3 بلس اي. مزيان. غنمشي نحسب هادي بوحدها وهادي بوحدها عاد نرجع نعوض. عندنا هاد دوزي راها شنو؟ راه غنمشي نستعمل واحد لا بروبريتي درنا هنا. سمحوا لي ما فيا اللي يحسب هادشي غير انا. شوفوا ملي يكون شي زاد شي نومبر كومبلكس، دابا هاد الدوزي اش ممكن نقول عليها؟ نقدر نقول عليه راه ايماجينير بير ستريكتومون بوزيتيف. ملي يكون شي زاد ايماجينير بير ستريكتومون بوزيتيف، دونك شحال هو لارغيمون تاعو؟ يكونغري شنو؟ ا بي سور 2 موديلو دو بي. دونك غنمشي نستعمل هادي نيشان. دونك هنا يكونغري ا بي سور 2 موديلو دو بي. علاش؟ لان هاد زاد هذا راه ايماجينير بير ستريكتومون بوزيتيف، دونك غيكون لارغيمون تاعو كونغري ا بي سور 2 موديلو دو بي. هنا هاد موا راسين 3 بلس اي. هنا ما عنديش قاعده اش غندير، غادي نمشي نحدد لا فورم تريغونوميتريك باش نلقى لارغيمون. دونك باش نلقى لا فورم تريغونوميتريك غادي نفاكتوريزي بلو موديل. شنو هو لو موديل؟ هو 2. دونك غنمشي لهنا لو موديل تاع دو نومبر كومبلكس هو 2 غنفاكتوريزي. دونك غتعطينا موا راسين 3 سور 2 بلس اي 1 سور 2. مزيان. غتعطينا هي موان كوس بي سور 3 اللي هي بي سور 6 بلس اي سينوس. اشنو هي لونغ اللي غندير ليها السينوس وغنلقى ان دومي؟ هي بي سور 6 نيت. مزيان. دابا عندي الفا هي بي سور 6. خصني نطير ديك الموا. دونك فينا هي في هاد لي زونغل اللي كطير لي ديك الموا. بغينا شي سميتو شي اونغل ملي ندير ليها الكوس تعطيني موان كوس بي سور 6، ولكن ملي ندير ليها السينوس تعطيني هو السينوس تاع بي سور 6. فين هي لونغل؟ هي بي موا الفا. دابا عندي الفا هي بي سور 6، دونك لونغل هي بي موا الفا. ردوا معايا لهاد بي موا الفا. فين هو الكوس تاعها؟ الكوس تاعها هو هاد العدد، وهاد العدد راه هو موان كوس الفا. هي موان كوس الفا. وبالنسبه للسينوس تاع هاد لونغل راه هي السينوس الفا نيت. هنا كاينه دونك لونغل هي بي موا الفا. دونك هي بي موان بي سور 6. وهنا بي موان بي سور 6.
دوكا تعطينا نوحدو المقام، تعطينا 6 بي موان بي اللي هي 5 بي sur 6 plus I sinus 5 بي sur 6. دوكا اش كيعني هادشي؟ دونك لارغيمون تاع موان راسين تاع 3 بلوس اي كونغري اشنو هو لو موديل في هاد الحاله، او دي لو موديل هو 2 واشنو هو لارغيمون هو كونغري ا 5 بي sur 6 موديلو 2 بي. دونك غنمشي نرجع ليه وغنعوض. دونك AC لونغل AC AB يكونغري اشنو هو لارغيمون تاع دوزي هو بي سور 2 موا هي هاد الموا هادي موا لارغيمون تاع هاد لو نومبر كومبلكس لقينا هي 5 بي سور 6. هادشي كامل موديلو 2 بي. غنوحد هنا المقام. دوك غندير هنا 3 بي sur 6 moins 5 pi sur 6 modèle du pi congrégation. Donc تعطينا moins 2 pi sur 6 modèle du pi. عرفت شويه عليكم ما التليفون لا ما والو. شحال من واحد غايقول هنا لقى الاستاذ موان بي سور 3 وقبيله قالنا بي سور 3، غير بشويه عليكم. غندير هنا دونك AC AB هاد لونغل هادي كونغري غنختزلو بالدو غتعطينا موان بي سور 3 موديلو دو بي. مزيان. شنو قلت لكم قبيله؟ قلت لكم قبيله خصني نمونطري بي سور 3 ياك، حيت هاد لونغل شوفوا معايا AC AB ملي غندير هنا الى رديت البر راه هضرت في لو سونس بوزيتيف. لو سونس بوزيتيف شحال خصها تكون بي سور 3، ولكن انا لقيت هنا موان بي سور 3. واش كيعني هادشي؟ كيعني بان هنا غتكون سي وهنا غتكون بي. هاد لونغل هادي ما كيهمنيش واش لقيت بي سور 3 ولا موان بي سور 3، اللي كيهمني هو لونغل بوزيتيف لا فالور ابسولو تاعها هو خص تكون بي سور 3. دابا شوفوا معايا AC AB دابا هاد لونغل شنو هي هادي؟ دابا هاد لونغل الا كانت هادي بي سور 3 دونك هادي شحال؟ هادي هي موان بي سور 3. دونك لونغل AC AB هي موان بي سور 3 موديلو دو بي. اللي كيهمني هو ما كيهمنيش واش 60 درجه ولا ما كيهمنيش واش درت في لو سونس بوزيتيف ولا نيجاتيف، اللي كيهمني هو 60. مزيان. دونك لقينا هنا دونك الا كانت هادي موان بي سور 3 دونك شحال هادي؟ واخا شوف معايا نقدر نكتب هنايا. دونك انا الا بغيتي طير هاد الموان قلب البلايص تاع هادو، دير هنا ابي اس اي كونغريشن ا موديلو بي سور 3 موديلو دو بي. شوفوا معايا دابا ابي اسي راه غتكون هادي هي بي سور 3. مزيان. دونك هاد لونغل هي بي سور 3 ومونطرينا بان هادو بجوج متساويين. دونك لو تريونغل ا بي سي غادي يكون ايكويلاتيرال بار سويت، حيت مونطريت هاد جوج الحوايج، هادي راه نفيريفي وهادي راه نفيريفي. سمحوا لي هنايا شوف معايا شنو قلت هنا. دونك هنا خصني ندير الموان حيت خرجت لي الموان ماشي بي سور 3. ما كيهمنيش واش بي سور 3 هذيك الموان غير كتعني واش درت في هاد لو سونس بوزيتيف ولا نيجاتيف، اللي كيهمنا هو بي سور 3 تكون. بار سويت لو تريونغل نرجع ليكزيرسيس ا بي سي مالو اي ايكويلاتيرال. مزيان. دونك سالينا مع لا بروميير كيستيون. La deuxième question, on considère les points A, B et C d'affixe respectivement. Donc, on a le point A d'affixe petit a qui est moins 2. On a le point B d'affixe petit b qui est 1 moins I. On a le point C d'affixe petit c qui est moins 1 moins 3 ici. On a montré que le triangle ABC est rectangle isocèle en A. دوك راه كاين جوج الحوايج معاه، كاين قائم الزاويه وكاين متساوي الساقين. نمشي نمونطري نحاول ندير واحد التريونغل اللي هو ريكتونغل ايزوسيل ا باش يبان ليا شنو خصني نمونطري.
دونك انا خديت هاد لي ديستونس هادو متساويين. اش كتعني هادي؟ كتعني بانه غيكون ايزوسيل متساوي الاضلاع، وقالوا لي ريكتونغل في الأ. دونك هاد الزاويه قايمه غادي غنسميها هنا، تقدر تكون هنا بي وتقدر تكون هنا، مازال ما عرفناش حتى تمشي تحسبها غادي غيبان لك. دابا نحطو هنا بي ونحطو هنا سي. مزيان. ملي غنحسبوا هاد لونغل هادي خصني نلقاها موديلو هادي غتكون هي بي سور 2. الا مشيت حسبت ا سي ا بي ولقيتها موان بي سور 2، اش كيعني هادشي؟ كيعني بانني خصني نضرب كم من اخر، كيعني بان سي خصها تكون هنا وبي هي اللي خصها تكون هنا. المهم نخليو هادشي بحال هكا. مزيان. يلا اشنو خصني نمونطري دابا باش نمونطري بانه راه ريكتونغل ايزوسيل في الأ؟ كاينين جوج تاع الطرق. الطريقه الاولانيه هي تمشي تمونطري بان اسي كتساوي ا بي، هنا غنقول راه ايزوسيل. وباش تمونطري بانه ريكتونغل نقدروا نستعملوا تيوريم فيثاغور. فيثاغور غتهنينا من بي سور 2، غتمونطري بان هذه او كاري كتساوي هذه او كاري بلس هذه او كاري. مزيان. دابا هذا ابليكاسيون تاع لي زونغل. دونك غنحاول نلقى بان هاد لونغل ا سي ا بي راها كونغرو ا موان بي سور 2 ولا بي سور 2 موديلو دو بي. ما كيهمنيش واش بي سور 2 ولا موان، اللي كيهمني هو تكون فيه بي سور 2 بحال هذا. ما كيهمنيش واش موان بي سور 3 ولا بي سور 3. مزيان. دونك باش نمونطري بانها ريكتونغل قلت لك كاين جوج طرق. كاين اللي غيستعمل يحاول بعدا باش نمونطريو بانه ايزوسيل في الأ خصك تلقى بان ا بي كتساوي ا سي. مزيان. وباش نمونطريو بان ريكتونغل عندنا جوج تاع لي ميثود. كاين اللي غيستعمل لونغل غيلقاها هي موديلو بلوز او موان بي سور 2 موديلو دو بي، ولا كاين اللي غيستعمل فيثاغورس. هنايا غنحاول هذا ابليكاسيون تاع لي زونغل غنحاول نستعمل، وراه فايت واحد لابليكاسيون درنا استعملنا فيه فيثاغور. دونك اول حاجه نمشي نمونطري بان اسي كتساوي ا بي. قلنا لا ديستونس اسي هي لا نورم تاع سي موا ا. سي موا ا. دونك نمشي نعوض شنو هي سي. سي هي موان زا موان تروازي. موا ا عطاتينا هاد الموان موا ا. دابا هذيك ا واخا نديرها بشويه ليها. دونك عطاتينا موان زا موان 3 سور زي بلس 2 اللي هي لا نورم تاع شنو؟ موان زان بلس 2 اللي هي 1 موان 3. دوك عطاتينا هي 1 او كاري بلس 3 او كاري. نقدر ندير هنا موان 3 او كاري، راه موان 3 او كاري كتساوي 3 او كاري. مزيان. دوك شرا يعطينا هادشي؟ غيعطينا 9 بلس 1 هي 10. هاد الراسين 10 ميمكنش نسامبليفي نخليه بحال هكا. اي قلنا اشنو بقالنا؟ خصني نمونطري بان اسي كتساوي ا بي. غنمشي نحسب لا ديستونس ا بي. هي اشنو هي بي؟ بي هي 1 بلس اي وغنقص منها ا غتولي بلس 2. غتعطينا هي 3 بلس اي. ولا نورم بنفس الطريقه غنطروها هي لا بارتي ريال هي 3 او كاري، لا بارتي ايماجينير هي 1 ومع ندير او كاري غتعطينا عاوتاني الراسين 10. دونك شنو؟ دونك ا سي كتساوي ا بي. هاد المعلومه اش كتعطيني؟ كتقول لي بان لو تريونغل غادي يكون ايزوسيل. الوغ ا بي سي اي ايزوسيل فين؟ في ديك البوين اللي كتعاود اللي هي ا. دونك اش بقالنا ريكتونغل. باش نمونطري راه ريكتونغل في ا غنمشي نحسب ا سي ا بي، غنحاول نلقاها بلوز او موان بي سور 2. نقدر نلقى بلوس نقدر نلقى موان، اللي كيهمني هو بي سور 2. ما كيهمنيش واش درت في لو سونس بوزيتيف ولا نيجاتيف. قلنا شنو قلنا؟ ا سي ا بي كنقول شنو؟ الارغيومون شنو هو لافيكس تاع بي؟ هو بي مو ا على سي مو ا موديلو دو بي. هو الارغيومون تاع بي مو ا موا
قلت لكم لارغيمون بحال لي بروبريتي تاع الالين موا لارغيمون تاع سي موا موديلو دو بي. مزيان غنمشي نحسب لارغيمون تاع هذا بوحدو. لارغيمون تاع بي موا بوحدو راه حسبنا بي موا ايات هو هادشي اللي داخل هي 3 بوي. غنمشي نحسب لارغيمون وعاوتاني بالنسبه للسي موا راه فايت حسبناها هي 1 موان 3 اي. نحاول نحددوا ليها لارغيمون. ناخذ ورقه جديده. نتمنى تكونوا متبعين معايا وكلشي غادي مزيان. دونك اون بي موا ا. علاش بي موا؟ لان عندي هنا لارغيمون تاع بي موا. باش نلقى لارغيمون غنمشي نحاول نحدد لا فورم تريغونوميتريك حيت في لا فورم تريغونوميتريك كيكون لارغيمون. بي موا راه فايت حسبناها. بي موا فايت حسبناها هي 3 بلس اي. ردوا البال راه ما درتش لو موديل لان هنا درت لو موديل داكشي هنا راه عندي غير بي موا بلا لو موديل. مزيان الا رديت البال شنو هو لو موديل هو الراسين ديس. دوك غنمشي هنا وغادي نفاكتوريزي الراسين ديس. ماشي حاجه ماشي هادي. واخا الا رديتو البال ما يمكنش نحدد هنا. واخا نشبعهم هنا شوفوا واش غيوقع. شنو هو لارغيمون؟ قلنا هو الراسين ديس ياك. دوك تعطينا هنا 3 على راسين ديس بلس اي على راسين ديس. دابا شنو هي لونغل اللي القوس تاعه هو 3 على راسين ديس والسينوس تاعه هو 1 على راسين ديس؟ ما معروفاش. دونك اشنو غندير هنا؟ ما غاديش نفرق هنايا. ما غاديش نفرق حيت الا فرقتي غادي تحصل ما غاديش تعرف هنا لارغيمون حيت ما عرفتش شنو هي الزاويه اللي الكوس تاعها. اللي الزاويه اللي كنعرف هما هادو دونك تمايا عندي 3 على راسين ديس. عندكم هنا لا ما عندناش. مزيان دونك اش غندير هنا؟ ما غاديش نخدم بهاد لا ديفيرونس. غنمشي نحدد هادشي هذيك بي موا على سي موا نمشي نحسبها. دونك هادشي ما خدامش. اون بي موا على شنو؟ على سي موا. نمشي نحدد ما نفرقش. هي راه صحيحه ولكن ما غتحصل. انا ما غاديش نحددها. دوك غنمشي نخدم بالاولى بي موا على سي موا. نحاول نحدد لا فورم الجبريك. دونك بي موا فايت حسبناها هي 3 بلس اي والسي موا هي فايت حسبناها هي 1 موان 3 اي. هي 1 موان 3 اي. دوك شنو غندير هنا؟ نحاول نلقى لا فورم الجبريك. غنمشي نضرب في لو كونجوغي. دوك عطينا 3 بلس اي لو توتال. شنو هو لو كونجوغي تاع 1 موان 3 اي؟ هو 1 بلس 3 اي. كلشي على 1 موان 3 اي فوا لو كونجوغي اللي هو 1 بلس 3 اي. مزيان غنحاول هنا ننشر 3 فوا 1 هي 3. 3 فوا 3 اي اللي هي 9 اي. اي فوا 1 هي بلس اي و اي فوا 3 اي هنا 3 1 في 3 هي 3 و اي فوا اي هي موان زان. اخرى عطينا موان 3. مزيان هنا لو نومبر فوا لو كونجوغي شحال كيساوي؟ واحد النومبر كومبلكس فوا لو كونجوغي شحال كيساوي؟ كيساوي لا بارتي ريال او كاري بلس لا بارتي ايماجينير او كاري. مزيان دونك شحال غيعطينا هادشي؟ اي بلس اي هي 10 اي. هنا هادشي غيعطينا على 10 غتختزل غتبقى لنا اي. دابا هادي سهله باش نعرفوا لارغيمون تاعها ولكن الا فرقتي غادي تحصل هنا. دونك غنمشي نستعملها دابا. هذا باين شنو هو لارغيمون تاعو. دونك لارغيمون تاع بي موا ا على سي موا ا يكونغري شنو؟ ا لارغيمون تاع اي موديلو دو بي. دابا السؤال اشنو هو لارغيمون تاع اي؟ اي فين كاينه؟ الا كانت هنا واحد اي فين كاينه؟ تكون هنا فين كاينه اي ولا تما فين كاينه ليماج تاع اي. شنو هو لارغيمون؟ شحال هي هاد لونغل هاد لونغل هادي راه هي بي سور 2. دونك لارغيمون تاع اي يكونغري شنو؟ ا بي سور 2 موديلو دو بي. ما عجباتكش هاد اي غتمشي تستعمل هادي. ردوا في البال هاد اي هاد الاي راه ابارتيان لي اي ار ايطوال بلس. من اخر هاد اي راه ايماجينير بور ستريكتومون بوزيتيف. ايماجينير بور ستريكتومون بوزيتيف. مزيان ايماجينير بور ستريكتومون بوزيتيف. دوك شنو هو لارغيمون تاعو؟ هو هذا هو بي سور 2 موديلو دو بي. ها هي دونك شنو غندير هنا؟ نحاول نحدد لا فورم الجبريك. غنمشي نحدد لا فورم الجبريك. دونك
مزيان. دونك اشنو لقيت؟ غنرجع دابا لهنا وغنعوض. دونك هاد ا سي ا بي لونغل اللي بيناتهم يكونكري شنو هو هاد الارغيومون هذا؟ هو بي سور 2 موديلو دو بي. دونك لقيت بي سور 2 ماشي موان بي سور 2، لقيت بي سور 2. اش كيعني هادشي؟ اشنو كاين؟ كاين هاد الورقه هادي دوكا شنو حسبت هنا؟ حسبت ا سي ا بي ولقيت بي سور 2. دونك راه سي هنا و بي هنا، كون لقيت موان بي سور 2 غنقلب سي مع نرجع هنا سي وهنا بي. دوكا شنو لقيت دابا لحد الان؟ لقيت بان راه ايزوسيل في الأ، وحسبت هادشي ولقيت راه بي سور 2. دونك هادي بوحدها اش كتعطينا؟ دونك ا بي سي مالو هاد لو تريونغل هذا مالو راه اي ريكتونغل في الأ. دونك لقيناه دابري هادي لقينا راه ايزوسيل في الأ، وهادي كتقول لي راه ريكتونغل في أ. دونك اشنو؟ دونك لو تريونغل ا بي سي اي ريكتونغل ايزوسيل اون ا، بجوج ريكتونغل و ايزوسيل. ها هي قائم الزاويه ومتساوي الساقين بجوج. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. كما قلت لكم في الاول تاع لا فيديو، في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم هاد لا بروبريتي دي فيها 3 تاع لي بروبريتي، ونحاول نديرو لها لابليكاسيون. وهنا غنكونوا سالينا لو كور تاع لي نومبر كومبلكس بارتي 1، وان شاء الله غندوز معكم الكور تاع لي نومبر كومبلكس لا دوزيام بارتي. والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.